حيدر اخوي، حماة المنشآت وحماة الملاعب. الله والنعم. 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 باوع باوع، تسوي بث، تسوي بث، بس الرسائل مالتك. شلون مكان؟ وين اسوي؟ بالسطح بالسطح. بشار صعدنا عود احنا. وين صعدكم؟ كيه صعدكم؟ هسه عليه. صعد. عليه عليه. هسه صعدكم. پرسپولیس آقا ببخش، نمیتونم فارسی صحبت کنم. ایسي. همه مسخره میکنن. ها. بشار میلاد. على حسابي شوي، بس انا بطيء شوي. فارسی بلد نیستم، فارسی شمارت میدم. اه لا، عليه عليه عليه، بالعكس. لا، حيدر هذا. حيدر. قوات الخاصة والنعم. الخاصة. ايه عليه. عليه. هذا الوقت يا اخوي كل من اصحابه. علی. عليه. شكو ماكو عماد، شلون؟ خیلی خوب فارسیت، خیلی خوب. ماكو، بس ايران طبون. مرحبا، خوبي خوبي، سلام سلام سلام، خوبي خوبي، سلام. عافية حيدر. چطوری چطوری. چطوری، خوبی؟ چطوری، خوبی. بشار سوي دعاية. جبت فاس، تعال اضربك. ماكو بالعتدال. لك صار هجوم. ابو فيصل عشان. صار قدامنا فايز. قهرمان پرسپولیس، من فکر کنم امسال. العراقيين بقى ما يحجون يا. ها؟ آره. ايه ايه. العراقيين خطيه، ما يلحقون. لا، ما يحجون يا، ما يلحق، ما يقدرون. لیگ ایران لغو میشه فکر کنم امسال، پرسپولیس هم قهرمان چهار رو. بالله انتوا عندكم. بس دیگه، هر سال قهرمان قهرمان، خسته شدیم والا. تعال شوي. خسته شدیم. حسن حسن. علی بیرو کجا علی بیرو؟ ايه. يقول اشوار وين لاقيها؟ منو؟ ما ادري، واحد طارق، هذا طارق شو مطرب هذا؟ شو وقت؟ شنو عيني، کدوم شهر بغداد؟ بغداد کدوم شهر؟ شهر فلسطین، نمیدونی کجا. ايابا. خل اطلع يخافون شوي احسن. فهد فهد جوتشي حبيبي، وين تريد؟ هسه اسبانيا. اي شيء تطلب، تعال انت بس قل لي شنو شعرك؟ ليش بي؟ شنو شبي؟ شنو هذا شعرك؟ شبيه بشار قدامك. تعال. شوف الله. الديناصور. واي معلي نزله. ايه. نوم. عليه عليه. علي. عليه. هذا ابن عمي. انا ابن عمي. انت ابن عمي شيال همي. هذا العالم كله. شلاغ ربك، شو بدي نفهم عيني مجا اس اس يسالوني وجا جاوبهم باليراني، وعراقيين هم يسالوني. طب انت. إيه. اطلع صندوق. جا جاوبهم. ما احنا ما نطشر. فارسی چه خوب بلدی، به شما بلدم. لا. رامی عباس. إيه. وهاي اكثر من عندك. شكرا، خدا مادر. اطلع وليدك عليه. مرسی. مالدين احسن مدافع في العالم، طبت عليه. حوصلم سر رفت، چیکار میکنه؟ انا هسه بيت الدنيا ما تلقى صح. بيتهم فوق من الكويت. يجي لك تعال. بعد الاسواق ما فتحة ترى، انتظر يخلص الحظر وتتدلل. شنو شمر ده صمو؟ انت دارين بشار. كابتن فهد، كرار جاسم شلونه؟ يزرع. كرار ابن عمه، كرار جاسم. قرار جاسم لو جاسم؟ بس تركيا هواي شفت يزرعون. جمال جمال شو يقول؟ جمال يقول هذا الشارب كلش قوي. جوال معالج؟ لا، جمال ابو كرج، ابو كرج. ها؟ جمال علم الزرع. حبيبي فهد طالب الذهب. القرع عليك حلوه. ما نقدر نرد العمر، راح شي رجعه. ما حد يعرفك. خلينا نرجع نشوف. لا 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 لا. أوه، يلا يلا. انا امجد، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ النجف شلونهم؟ ما طالع، ما طالع بعد. ها؟ خلينا ناخذ سكرين على مود بالبث من تليفوني. ايس كريم خذ له واحده بس. اي بس. سكرين. لا تخلي احمر، بس دم الابيض. سوي بث مباشر. ها عمو. يا عمو يا عمو، قل له يا عمو. والله بالخدمه خادمه انا. شو يقول؟ على جدك. قل له مو باوع، قل له 8000 واحد جاي يحكي وياهم انهم عندهم متابعين، قل له. لا. اسمع قل له اسمع. 8000. قل له. اسمع شو يقول، اسمع شو يقول. قل له عندي. يقول مو هو هسه، يقول انا مسوي بث هسه 8000 واحد يتفرج عليه، يعني شنو 8000؟ هذا عمك. انت علاوي، انت مو تحرق. ايه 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 عافية. عمي انت على راسي عمو. والنعم. ايه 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 ايه. طيب شو رايك بهاي الشوارب؟ على قولة محمد خضران. ابن الحاج من فوق ميت بركة. علي كاظم وين اعوف الجوي؟ يعني انا ان شاء الله ارجع للجوي، وين اروح؟ شو يقول؟ يقول شديتي بالتالي اخر وقت. لا مو راح نرجع، راح نرجع. زيتونه راح يرجع. فارسي. ها عليه. ايه عافية. ايه. وين اروح؟ ايه. شاب فاتح بيت هاي. اتابعك، اصعد اصعد، خليني اصعد البيت مال بشار. اوقف. صعد يلا صعد. اوجه لك. شنو؟ اوجه لك حتى اصعد، تعود يصعد حسابك. حتى اصعد. باسم من؟ باسم علاوي. علاوي؟ إيه، باسم اصعد. يلا افتح افتح. صار راح ادز لك. سليمة؟ تليفوني احسن، كاميرتي تشتغل. علاوي كاميرا بفتح. ليش؟ دزيت. يلا. وين؟ من جانب والله. حسوني؟ يجيك من جوا. دزيت هذا. بس 99 دازيلي؟ ايه. بس والله انا ما انتبه. وينه؟ زين وين راح يلقاها؟ دايما مو هذا. فوق هذا. شنو؟ هذا عمار. عمار عمار هذا يا. بس على كيفه. ايه شنو علاقة بالطاوله؟ شنو علاقة بالطاوله؟ حتى خليفة دار. هسه تو عوفه، هسه تو قاعدين بصف، بعدين انا اصعد بالغرفة فوق وخابركم. خابرنا وصعده بعدين. بس خلي اجاوب العالم، بس خلي اجاوب العالم لان الانسان فاتح بث. فارسي حرب الزلمة بوش. لا شو اصعد حسابات، اصعد حسابات شو عنداني؟ كورونا نگیر تو خونه از کجا کرونا میگیرن؟ زنود شرات ونسوا ايران شو يفتهمون؟ يا اخي عندي جمهور ايراني وعندي عراقي، يسألني اجاوبه، يعني ماكو مشكلة. يعني زين ما عندي جمهور اجانب، مو مال انجليزي. شنو ولا انجليزي؟ بشار جد يوميا كم صوتية؟ يعني انت حيدر والله حيدر حلوق احنا. صدق عوفه. ايوه بشار بشار. ليش ليش؟ ايوه العافية. علي علي علي. حبيبي شو يقول؟ لا تبدا ضحك. اي التعليقات الايرانية اذا هم متفاعلين، هم متفاعلين هواية. هم ايراني غير مهتمين ببشار. بوبجي. يا بوبجي مال بوبجي. ولد المنطقة كلها راح تلعب. منو؟ لو جيب لنا، لو جيب هذا الداطله جيبه. ايه. ها؟ ما طيب الداطله تاكله. لا اقول بطني ظل توجعني. لا لا اكل. ما اريده. مو طيب ما اريده. جرب. مو طيب. هاي انا صار لي ساعة استقبل هاي. وجهها. او شایان مصلح. شایان چیکار کردی؟ چی استوری زادی؟ شایان هذا اللي قالوا صار بيه. شایان ايه؟ شایان كورونا. بعدهم يشربوه. صاحبي صاحبي هذا التكيس 69 69 هذا قطاع، هذا مو رقم. اجى الملعب شعب هذا. ايه طويل. ايه ايه. سلام سلام خوبي. سلام خوبي. ايه سلام. الجمهور بس يا سلام صاير فيه. استغفر الله. سكر سكر هي شعوله صاير. يا سلام يا سلام. لا يعني سلام حلاق. مهند ابو البرنس. مهند. سلام الحلاق. يعني هسه راح انا صار لي سنتين و 3 اشهر. لا 7 اشهر بالنادي الايراني، سنتين و7 اشهر، يعني 3 سنوات الا شوية. 7 اشهر. شو هذا عاد يحكي عربي؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. تسرحنا. صار بيها سحل هذا. 7 اشهر ايش ابطل؟ لباس پرسپولیس صبح پوشیدم، عوض کردم، 3 ساعت پیش عوض کردم. قوة جوية. الان تیم عراق. يقول لي البس dress مال النادي الايراني، قلت له الصبح كنت لابسه، من الصبح اللي ما هسه. يصير، ما يصير، عنده جالي من الصبح الليل. يا عافيه. ذاك ورا الريوق وهذا بعد العشاء. تعلمت ايراني، لهجه صعبه ومو حلوه هم. لا، ليش؟ حلوه وسهله وقريبه على العربي وعلى الانجليزي، بيها معاني عربي. مع الكردي انا. مع الكردي. لا بالعكس، الشاخية. انيستا اسيا، اوه، هذا يقول انيستا. نيستا. انيستا، بس لحيته طاقه. ايه. بس مو الاقرع. البارحة كنا ملتمين. تقول هذا الوراق يخوف، ايرانيه. بس بالليل. ليش حيدر؟ حيدر قوم. لا لا، حمايه كلها. اي. حمايه. غبي، ترسناك ترسناك، لا عيد، لا غبي. كم شي تفرق خالص. لا يا معود، قصير. از اسپانیول پیشنهاد نه نداشتم. شو تسوي؟ شنو يلعب باسبانيول؟ پیشنهاد. بس شوف قبل شيء. شایان کرونا. يمكن هاي امنية صارت. کی میاد ایران؟ نمیدونم والله. ایران انشاءالله. ها. انشاءالله کرونا تمام يعني میشه، أو لا. لیگ إنه دوباره شروع يعني میشه، برمیگردم إنه انشاءالله. بشار يتصل. دوست دارم بشار کنم. اشتري لك دم بشار، ماكو عراقيين حبيبي، العراقيين بحالي هسه هم. ملتقين بالكورونا. يعني نخلص وقت ونشوفكم ونسلم اي عليكم. والله. اسمع اخباركم. نسمع اخباركم. والله صحيح. هذا حسن تسرين. بلكت الله خلص لنا ربع ساعة، نص ساعة. تسرين براس. صدق. قصدي لين ما يجاوب هو، الا ما يجاوب. هذا تعرف مالتك. براس 60 حظ شنو؟ احكي عراقي وضاعت علينا. ايه، احكي عراقي، مخبل، احكي بوحدي وغير واحد يسالني. ترى تعليقات ايرانيه. شو هاي كابتن بس تنضوج. تقول لي احكي عراقي، ماكو احد يسال عراقي، ماكو. علاء طب سأل. اطب اسالي. طب سأل. طالعين عندي، ايش تسالني؟ تواريخ. يعني اسالك عراقي حتى لا تضوج، كان جمهور العراق. حيدر، هاي شنو الحركات؟ مال سائد هذا. ها؟ شو سائد وجهه. بو صدوقي قال من هذا هو شعره واقف. وين؟ يعني العالم ظلت شويه. انا عندي هسه واجب، لازم ادز 36 صورة. ليش؟ واجب. خالد جد حب الف. هذا حق مو مين؟ أنا. لا 10 مهند تاع 11. هذا 11. هذا انت طالع عندك حب اليوم. خالد حب فيلم. وين حكي؟ راح راح حيدر، راح تنفجر حيدر. زين، وين مقضية؟ قاعدة بالبيت؟ جسمك صاعد، جسمك صاعد من اللعبه مال بارح. عبودي. اي زين. وقالوا ما ادري حتى اللي يتمشون مشي ياخذوهم يعتقلوهم. الله. لا، روح اجيك مشي هسه ويعتقلوني، ما ابي احد. عبد القادر قلت تعال يمي. قلت تعال يمك، لا لعب عقب باشر. لعبه؟ ما يلعب. لو حيدر العالم ما حد يطلع برا، شنو السالفه؟ ابقوا في بيوتكم. ما ندق عليه ابو سعديه. ابو سعديه نجيب. وين؟ كذب. من هذا؟ ابو سعديه شافك. يلا انا بشار. شبثي على السمريه، قل له. اقول لك عيب. من عيب. هو شو اسمه؟ ابو سعديه النجم، متى نجم عملاق، شو ما رد عليك؟ 60 حاول. بشرني، شنو عابر بعدك؟ وين عابر؟ الدرج شنو؟ اي يعبر، يعني دائما يعبر مثلا الجسر. اي عداء كان يلعب بالمنتخب الاثيوبي. يعني ما عابر غير شيء. اي هسه يطلع. حمد داوود، شنو ايش عجب باقي البيت؟ ايش قالوا لك علي؟ انا 24 ساعة قاعد بالبيت من الصبح لليل. شوف هاي الكورونا استوت فينا وقاعدين وفتحنا بث. وانت مقضيها، ما اعرف وين تروح تتمرن. سيد عمار هذا مدق عليه. سيد عمار كيف شنو؟ جاوب جاوب، خالطه شيء. سيد عمار النوري. كذب. بالبث طلعوا شواربك حيدر، شواربك طلعت بالبث. سيد شيتوري، سيد عمار، ليش النوري؟ مو انت جدك رسول الله، ما اقدر احكي عليك. انت حيدر تحكي هنا؟ لا، بالتليفون. اي. جاب صوره وصوت. شوارب حيدر وما اجيبك، شو اسوي؟ حيدر. يقول الناس عرفت البيت من ورا شوارب. حيدر حمزة، هاي ثلاث نجمات ماليش. يقول شو يحكي عربي، يقول ما حد قاعد يحكي وياي حتى احكي قصف. والله يلا هسه والله خشم علي لطيف، شنو عمار الحكي؟ يلا طلب علي هواي صار، يلا هسه يلا. خالد بعد بنا طش التليفون مني، خالد انا طشيت بهن لا تزين. والله البث مالتي يسوي لي احراجات. والله هسه الايراني يقول ما اعرف جاي يحكي ايراني، يقول لك احكي عراقي. اي على قد هسه يقولون شو بشار ما يجاوب، صاير طائفي. قلت بعمي طائفي شنو عليه؟ انتوا غير قاعد تحجون وياه، يحجون وياه الايرانيين اكثر شيء داخلين على هاي. ايش عجب من هذا شايف؟ حمد داوود يقول يتمرن كل يوميا، لا تشوفه هيك والله ماكو هسه تلقى لازم تليفون وبطن يسوي. محمد داوود قناص شاف الاصابة وعاش معاناتها بعد ما يريد. لا محمد لاعوب الله يوفقه ان شاء الله. شنو هذا عبودي يريدك روح لعب. علي لطيف. عندك مشكلة ويا عبودي علي لطيف؟ عبودي انت تعال، عبودي شنو ما تدل، تعال اعبر من الشارع وتعال علينا. ما يجي وانا ما تخليه يطلع. والله عبودي قلت اكبر من شيء. عليه عبودي عليه. شار صفاها يقول والله نسيل العراق. ميسو هذا من هو ميسو؟ بس لا ميسو هذا ميسو الايطالي فارسی را بس بدانی شنو هذا؟ چی میگی؟ آقا تو فقط گوش کن. متوجه نمیشی. عدد 6 نشون میده. حيدر سوي لهم 6، يقول سوي لي 6. يقول سوي بيدك رقم 6. 6؟ ها؟ اي 6. بس بيروز واستقلال. لا سوي لهم 4-2. او يابا اي برشلونة سوي لهم طش. اي عافية. اي سوي حركة الوحش حيدر هاي. و6 همين. اي 6 كابتن. اي هو راح ياخذوا لك عشان كابتن. وين ترتيب بيرسبوليس دوري ابطال اسيا؟ بيرسبوليس والله لعبنا لعبتين، واحدة خسارة واحدة تعادل وبعد الله كريم وهجمه الكورونا بعد توقف. والله هذا من ربي ان شاء الله شواربك. شنو هذا؟ حمد داود يقول تعبت كلش. تعب من البطن من البيت. بالشارع. وعلي عبود لو اخويا يوميا اخليه دقيقة وين خليه بالبيت. هذا عنده مشكلة ويا عبد القادر. بشار سلام قلت عليه امانه. بشار تحب لمبار؟ على راسي لمبار واهل لمبار، شلون ما نحبه. والنعم شرفونا والله كل العراقيين. الله اكبر. عيد راح تشعر شنو؟ راح اخطب. وطب لي هذا سامح سعيد. هذا سامح. سامح طب؟ ايه. محسن لاعب بالعراق. شوية تصير شلون عندهم. ايش اقول لك والله ما اريد احكي هسه هنا. خليه. ايش بيدي؟ ما يقول لي احكي. منو هو؟ يقول لي احكي. حبيبي ايش معلق بشار ايش بيك؟ ما ابي شيء. شنو سامح؟ ها كابتن سامح شلونك؟ يا محمد معانا. حضر روحك ورا حضر شق يا ستة. عذبني. اوه لو اكل لو لعبه. شنو راح تدقوهم ورا الحضر شكو؟ كله صحيح. حضر روحك شنو شكو؟ بسام الراوي هذا ايش عجب. بسام اي منك من الشيطان كابتن. كابتن بسام ضايج وين يروح؟ على السلامة. جاي يتمرن هسه، بدا يتمرن. امجد طق له اصابع. ان شاء الله ترجع بقوة. معود هسه فتحنا موضوع بسام، هسه خلك كم واحد منتهي يقول لك هذا شلون تحكي العراق وش اسمه وخان البلد. هاي كرة قدم رياضة هاي حبيبي. شوف هذا عدوس. عدوس علي. عدوس حير برجلك انت. عدوس يقول لك فاتحة بالشوادر. عدوس ذاك فاتحة فاتحة حتى لو يوم هيجي نص يوم مو قبلي بس غدا استخلاف. سامع شو يقول؟ يقول بشار عنده استعداد هسه شواربك يراوغن. بعد انت اعرف بي الله يساعد قلبك كان شو مسوي بيكم؟ لا سامح والله صعب ما شاء الله. هاي ايده العرض هاي انت ما لك دخل بيده. اي مو يلزمني من عبره يشلب. اي يسوي فاول ما يقدر بس راسه متعليه انت ما يقدر هو. ايه حبيبي بشار سلام سلام. شو راح اقلب على الايراني. إيه، واني يمي العربي يمي ما العربي هنا. العربي علي انا هنا. استقلال سوراخة. لا زشت وعلي يمنا يردونك طيب. تروح يقول علي يمنا وحده يريدون يطلقوها تروح وياهم. من هذا؟ مو رجعت لبغداد كل شيء ما عندي، قلت لهم اي واحد عنده فاتحة، مراسم، عرس، فاتحة، اي شيء انا موجود. زواج. سلمنا على حيدر. حلو ابو شوارب احمد ناظم دعبوس. كابتن حمودي شلونك؟ مشتاقين. الحمد لله على السلامة. مدعبل هذا احمد. حمود الذهب. ذهب احمد. فرشید باشو بیا. کجا میام فرشید؟ کجا میام داداش؟ خیلی خطر ازم تمرین شروع نشد. فستان جميل مالك شلون؟ فستان؟ فستان جميل. الفقير وعلي خوش يلعب بس اريد دعم عليك الله انا احبك. يعني فقير وخوش تلعب. شنو اقدر ادعمك يعني مثلا شنو؟ زين على مهاوي يضحك. على مهاوي. هاي الجماعة كلها تضحك هنا، كيف تونسين؟ عباك جابهم فيلم شو اسمه؟ ابن الملاعب، يقول ابن الملاعب كلهم مسوي شوارب، حيدر من حمزة هادي. والله يا حيدور شلونك حبيبي؟ حيدر كم واحد كاتب الجمهور نازلين لا أنا لا انا روح رياضية طبعا، رياضي قبل لا اصير ابن الملاعب، فنعرف الجمهور شلون يتعصب ونعرف شلون نتعامل وياه. زين نازل واحد راكض ولاحقه والله. زين لا قول حجي راكض ولا واحد بلعبه نجوم العالم بالبصرة. نجوم العالم بالبصرة، نجوم العالم جوي سلقادو ذولي جوي. واحد من جماعته وصل سلقادو قضية سيلفي يلا الاسبوع. ساعتين يركض وراه. اب زين ما دتشه. كمل وخذ سيلفي وترى كونك هذا طب هو. وين شفتوا لعب؟ بشار مقدار فارسی حرف بزن. چشم. فارسی حرف میزنه ولی چی حرف میزنه مثلا؟ اصلا از بچه ها بازیکن پرسپولیس نیستن، نگاه نمیکنن. هسه حوله. نه احمد نوراللهی، نه شجاع خلیزاده، نه مهدی ترابی، اصلا همه خوابه. ساعت 12:30 تو ایران 12. حوله عراقي. عم الملعب هسه هم يدورون فؤاد عبدنا.